بسم الله الرحمن الرحيم. اليوم تاريخ 27/7/2019 في كابرون. قاعد نتابع السباق الأوروبي. هذا السباق، الجو ما شاء الله جميل، بدأ يتساقط المطر. بس السباق يبدو لي انه مراحل. الجري هذا شوفه هاي، وصعود الجبال شوف هذا ما شاء الله. وبعدين عاد قيادة الدراجات، قاعد يشجعهم من اليوم. جود أحلى المطر، هذا الشاي مطر رائع جدا ما شاء الله تبارك. يوم السبت 27/7/2019. جود شوف السماء، هذا الغيم اللي فوق قاعد تنطر علينا ما شاء الله. ابو معاذ، احلى صباحيه من كابرون الجروب. والسلام عليكم. جود